وأخيرا سيتمكن المغاربة من تبادل رخصة القيادة الخاصة بهم دون إجراء الاختبارات. أكيد أن الاتفاق المغربي الإسباني حول رخصة السياقة كثير من الناس كيركبوا على الموجة وكي استغلوا هذه الفرصة هذه وكيديروا فيديوهات أن غادي يتم تغيير رخصة السياقة من صنف ال B. هذا كتوضيح للإخوان، وكنتمنى منكم أنكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا وديروا like باش تعم الفائدة إن شاء الله الرحمن الرحيم. الاتفاق اللي دار ما بين إسبانيا والمغرب على صنف C وال C plus E أو D وال D plus E، يعني الحمولة الثقيلة بالنسبة للشاحنات الصغرى والشاحنات الكبرى، أو الحافلات الصغيرة والحافلات الكبرى. هذا هو الاتفاق اللي دار بين إسبانيا والمغرب، وكثير من الناس كتساءل وبزاف الناس كتستغل هذا الموضوع هذا وكيتكلموا وكيقولوا أن رخصة السياقة من صنف ال B غادي تغير، لكن الحقيقة أن التغيير غادي يكون إلا ما الحمولة الثقيلة من الصنف ال C اللي عنده ال C أو C plus I أو plus E أو D وال D plus E، يعني الحافلات والشاحنات. هذا هو الاتفاق اللي تم بين المغرب وإسبانيا، لكن المدة فوقاش غادي يبداو ولا بادين ولا شي حاجة، هاد الحوايج هادو راه ما كايناش الاخوان، مازال ما باينش. بزاف الناس كيشدوا السيتات، لان السيتا كتعطى اصلا واحد المدة ديال 3 شهور لان كتكون بعيدة بزاف. كاين الناس اللي راها كتسبق الان باش يشدوا السيتات. فكنتمناو منكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا للخوت. هذا فيديو صغير غير كتوضيح للاخوان، لان بزاف ديال الاخوان كيسولوا كيشوفوا هذه الاتفاقية اللي دار المغرب مع اسبانيا، وكل شيء كيسولوا واش فيها القضية ديال ال permis ولا لا، رخصه السياقه الا الكبيرة. اما الصنف B ديال السيارات راه لحد الساعة ما كاين حتى شي تغيير الاخوان، غير كونوا هانيين. محال، ما كنظن انا من المستحيل انهم باش يغيروا الصنف B، محال، لان هو ساهل وكل شيء كيدوزو. كاين الناس اللي ما قارياش ودارتو، يعني هو ساهل بزاف. ان بزاف ديال الناس كيبان لهم واعر، ولكن هو بالنسبة ليه راه ساهل بزاف، وهذا من المستحيل باش غادي يكون شي تغيير اخر، الا انهم هما محتاجين للصنف ال C او C E او D و D plus E، لان اسبانيا كتعاني من واحد النقص ديال 18000 و 20000 سائق، هادو ما بين الشاحنات والحافلات. اما بالنسبة لاوروبا كاملة كتعاني من 560000، هذا هو الرقم اللي كاين، اللي مديكلاريين به 560000 سائق، يعني بالنسبة لاوروبا. اما اسبانيا ما بين 20000 و 18000. كنتمنى تعمل الفائدة وتبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش ما كيمشيوش الناس يطيحوا في شي فخ ديال شي وحدين، ولا يقولوا انهم نشدوا لكم السيتات او نغيروا لكم او شي حاجة، فراه ما كاينه حتى شي حاجة من الصنف B. عافاكم، بارطاجيو هذا الفيديو هذا وشكرا.